وعليكم حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. مشتاقة لكم والله كلش هواي بقد رحمة رب العالمين، والله يرحمنا بحق محمد وآل محمد. حبايب، كان تليفوني مكسور والبنات خطية فاجئني وجاب لي تليفون، قال هذا التليفون إلك، غمضي. غمضت، فتحت عيوني ولقيت التليفون. الله إن شاء الله يفرح كل بنية بحق محمد وآل محمد، ويفرح كل أم بتربيتها لأولادها. إن شاء الله ما يضيع هذا الموقف والربا وسهر الليالي. حبايب، اليوم حبيت أسولف لكم على الثقة مالت النفس، لأن هواي ناس يسألوني وأحس بيهم يزغرون من نفسهم. حبايب، لا تزغرين نفسك، لأن إذا أنت تزغرين نفسك فمنو بعد يعير لك أهمية؟ فدائما سواء أنت طالبة شو تقولين؟ إن شاء الله أنا جاوب، إن شاء الله أحفظ المادة، إن شاء الله راح أسيطر. لا يصير عندك إحباط، لأن الله مطينا عقل واسع ولسان فصيح، فشنو ينقصني؟ وحبايب، أنا مسوية وياكم مرقة السمك، بس من زمان مشتاقة تعليقاتكم وكلامكم الحلو، وكلكم ذوق انتم. فحبايب، دائما ما أزغر نفسي، وحتى أشتري الشيء الحلو إلها، الأكلة الحلوة، ما أبخل على روحي، لأن هاي روحي باكر هم تحاسبني. مو الله مطينا عمر مرة وحدة، فأنا بهذه المرة الوحدة كون هواي أرفه عن عمري وعن حياتي، أطلع أمشي أتونس أشتري الأريدة، وأحاول بقدر المستطاع مو كل شي يضوجني. إذا تردين ما ترجعين على واحد، إذا ضوجت سكتي، ولو السكتة هم مو زينة تنقهرين، بس سكتي وبقلبك قولي ألف الحمد لله والشكر على قسمة رب العالمين، وتبقين حتى لو تردين مثلا تسوين شيء، أنا هذا ما أسوي خاف ما أدبره، هذا هواي علي، سواء أكله، سواء تدورين شيء بالبيت، سواء تغسلين فراش، أي شيء، أي شيء شنو تردين أنا أجيب لك من البداية للنهاية. حتى سواء وحدة عندها رسالة ماجستير، فلا تأيس، تقول الحمد لله والشكر أنا الله مطيني لسان فصيح، والحمد لله والشكر إن شاء الله أقدر أحاول وأنجح بالمناقشة هاي، سواء إذا تريد تحضر ماجستير أو دكتوراه. فحبايب، طالبة أم البيت الحمد لله والشكر، والله راح أسوي أنا هاي الأكلة ولو ما مجربتها خاف تخرب، لا لا تقولين خاف تخرب، لأن شني؟ خلي عندك دائما ثقة بالنفس، لأن إذا ما عندك ثقة بنفسك يسجلها العقل الباطن، وإذا سجلها العقل الباطن يصير عندك بالزايد إحباط، بالزايد يصير عندك يأس، تأيسين. فأنا ما أأيس من الحياة كلش ما، ودائما آخذها بمرونة وآخذها ببساطة. ليش؟ أشتري راحة قلبي، لأن أنا هذا قلبي منو يريحه؟ إذا أنا ما أجيب الراحة لنفسي قابل اليمي تريحني؟ لا، دائما أنطي نفسي الثقة العالية. أنا راح أروح عن هسه أطلع، وإن شاء الله بحيل الله أرجع من وقت وأكمل شغلي كله، ما أخلي عندي شي ناقص. ليش؟ هاي هم تعزز الثقل بالنفس اللي عندك، دائما تعزز الثقل بالنفس عندك. سواء تردين تشترين شو تقولين؟ أنا والله راح أسوي لي سلفة وإن شاء الله أشتريها. ليش؟ لأن أنت أول شي حطيتي رب العالمين هو وكيلك. أي شي حبايب تردين تسوينه تقولين إن شاء الله بمشيئة رب العالمين، بقوة رب العالمين، بوسيلتي، بأهل البيت وبرب العالمين، أنا إن شاء الله كل صعبة تنحل عندي. ولا تأيسين سواء تردين تشترين فد شي غالي، ترى العافية بالتداريج، بيت الله ما انبنى بيوم واحد، شنو تردينه بالتداريج والله العظيم. ولا تأيسين من رحمة الله حتى لو تردين لك بيت، لأن الله يقول اسعي يا عبدي وأنا عينك. أنت من 90 الله يشوفك أنت من الساعين، من المجاهدين، من المكافحين. بس إذا تقعدين الله ليش يهينك؟ لأن ما عندك مثل قدرة، ما عندك إمكانية، ما عندك عزيمة، فشون يصير عندك؟ بالزايد يصير عندك إحباط. وهذا غدانا لهذا اليوم، وسهمنا وسهمكم ألف عافية. وحكموا بالله على التبسي مال السمك شلون حلو، وما تحلى الوجبة إلا ويا معسل التمر، ويلوق لحلقكم إن شاء الله. ومع الف سلامة، واشوفكم بخير. وكتبوا لي شنو رأيكم، اهم شي لحد تأيس، كون كلكم تكتبوا لي بالتعليقات تقولين.